السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوغ هاد النهار ان شاء الله نعدلو لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 21 باج 228. الوغ بالنسبه لا كيسيون ديال ليكزارسيس عندنا calculer la fonction dérivée de la fonction f et étudier le signe du f' pour déduire les variations de la fonction f dans chacun des cas suivants. Alors اول حاجه خاصنا نحسبوا لا ديريفي ديال لا فونكسيون، موراها نعملوا ليتود ديال لو سيني د هاد لا ديريفي اللي جبرنا باش نستنتجو الفارياسيون ديال لا فونكسيون f. alors نبداو بلا بروميير فونكسيون اللي هي fx égale 2 sur x plus 1. alors بالنسبه لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون عندنا دونك نقدروا هاد لا فونكسيون نعتبروها كوم اون فونكسيون ديفيزي بار اون فونكسيون، يعني نعتبروا هاد دو اللي كاين في البسط هو اون فونكسيون، وهاد المقام x plus 1 عاوتاني نعتبروه اون اوتر فونكسيون، يعني فونكسيون ديفيزي بار اون فونكسيون. هادشي اللي عملت انا هنايا، يعني يعتبر بحال عندنا فونكسيون ديفيزي بار اون فونكسيون. الوغ بالنسبه لا ديريفي، يعني ملي كتكون عندنا فونكسيون ديفيزي بار اون فونكسيون لا ديريفي ديالها شنو كتكون دونك اذا كانت عندنا باغ اكزومبل اف سور جي، الوغ لا ديريفي في هذه الحاله كتكون اف بريم فوا جي، دونك هذه اللي كاين هنايا دو بريم، يعني البسط الديريفي ديال البسط في هاد لا فونكسيون اللي عندنا في المقام، عندنا موان لا فونكسيون اللي عندنا في البسط في الديريفي ديال المقام. الوغ كنقسموا على المقام هنايا اس 2. الوغ بالنسبه لا ديريفي ديال لا كونستانت نتوما عارفين بانها ايغال زيرو، دونك هاد لو تيرم هذا مشى هنايا في هاد لا بارتي هادي، دونك شنو كيبقى لنا موان 2 فوا x بلس 1 بريم. الوغ الديريفي ديال x بلس 1 هي الديريفي ديال x بلس الديريفي ديال 1، الديريفي ديال x هي 1 والديريفي ديال هاد ال1 هادي اللي كاين هنا ايغال ا 0، دونك كيبقى لنا غير هاد ال1 اللي كاين هنا. الوغ 1 فوا موان 2 كيبقى موان 2. الوغ موان 2 سور x بلس 1 او كاري، علاش؟ حيت المقام كنرفعوه اس 2 في الديريفي. الوغ اذا لاحظتوا هنايا شفتوا مزيان في هاد لا ديريفي اللي خرجت لينا هنايا، كتشوفوا بان المقام هنايا عندنا او كاري. الوغ او كاري شنو كيعني هذا؟ يعني انه بوزيتيف، علاش؟ حيت اي عدد واخا يكون نيجاتيف او لا بوزيتيف، دونك الكاري ديالو كيرجع دائما بوزيتيف. الوغ عندنا في البسط هنا عندنا موان 2، يعني بحال عندنا ان نومبر نيجاتيف ديفيزي بار ان نومبر بوزيتيف، دونك نيجاتيف على البوزيتيف كيبقى نيجاتيف، دونك انفيريور ا 0، يعني نقدروا نستنتجوا غير من هنايا. الوغ لا ديريفي هنايا اي نيجاتيف، دونك لا فونكسيون اف اي ديكروسون، دونك نقدروا تعملوا غير هادشي راه كافي. حيت علاش؟ حيت في ليكزارسيس هنايا ما مطلوبش طابلو دو فارياسيون بالحق. اذا كان مثلا شي اكزاز اخر مطلوب منكم طابلو دو فارياسيون، دونك خاص ضروري تعملوا طابلو دو فارياسيون. الوغ بالنسبه للطابلو دو فارياسيون هنايا اول حاجه نمشيو ندرسو هنايا، ندرسو لو سين ديال x بلس 1 اول واحد، دونك x بلس 1 الوغ il s'annule en moins 1. الوغ ادغوات ديال هاد زيرو اللي كاين هنايا توجور كنعملو لو سيني ديال هاد لو نومبر اللي مضروب في x يعني a. الوغ لو سيني هنايا اي بوزيتيف، و اغوش ديال هاد الزيرو هذا دائما كنعمل لوبوز ديال هاد لو سين، دونك غيكون هنايا نيجاتيف. الوغ بالنسبه لهادي عندنا x بلس 1 او كاري. علاش رفعت او كاري؟ حيت المقام هنا عندنا او كاري. الوغ او كاري يعني ان هاد لي سيني هادو اللي عندنا هنايا خاصنا نرفعوهم او كاري. علاش؟ حيت عندنا x بلس 1 او كاري. الوغ موان او كاري يعني بحال عندنا موان فوا الموان، دونك كترجع بلس، وهنايا بلس فوا بلس، دونك كتبقى بلس بوزيتيف. الوغ هنايا اذا قسمنا هاد موان 2 سور x بلس 1 او كاري، دونك شوفوا مزيان x بلس 1 او كاري ها هو جبرناه بوزيتيف، واذا قسمنا موان 2 يعني ان نومبر نيجاتيف على شي حاجه اللي هي بوزيتيف، الوغ بيان سور ترجع نيجاتيف. الوغ اصلا هاد موان 2 سور x بلس 1 او كاري هي f بريم، يعني هاد لو لين هذا هو نفسه هذا، دونك هذه هي f بريم. الوغ كتبقى موان. الوغ عندنا هنايا لا ديريفي اي نيجاتيف، سوا هنايا وهنايا بجوج، الوغ يعني ان لا فونكسيون اي ديكروسونت، دونك لا فونكسيون تكون عندنا ديكروسونت. شوفوا مزيان انا علاش عملت هنا جوج شراطي وما عملتهمش هنايا الفوقي، حيت هنايا x بلس 1 و x بلس 1
او كاري فين كينعدمو في موان 1. بالحق شوفوا مزيان هنايا موان 2 سور اكس بلس 1 تو او كاري، عندنا هاد اكس بلس 1 او كاري عندنا في المقام، والمقام هنايا موان 1 ما معرفاش فيه هاد لا فونكسيون هادي. دونك خاصنا نعملو جوج شراط. دائما ملي كتكون واحد لا فونكسيون ما معرفاش في واحد لو نومبر، دونك كنعملو تما دو ليني بحال هيدا. ميم شوز هنا بالنسبه لاف بريم، اصلا حيت قلت لكم هذه هي نفسها اف بريم، دونك غيكون عندنا دو ليني. وميم شوز بالنسبه لا فونكسيون اف، شوفوا مزيان ها هي لا فونكسيون اف، هي عندها اكس بلس 1 كاين في المقام. الوغ اذا كان الى عوضنا بموان 1، الوغ موان 1 بلس 1 كيعطينا 0، يعني ان اصلا هاد الدومين ديفينيتيف ديال لا فونكسيون اف هو ار موان 1. خصنا نزولو موان 1، علاش؟ حيت كتنعدم فيه كينعدم فيه هاد المقام ديال لا فونكسيون، يعني ان لا فونكسيون ما معرفاش في موان 1. الوغ ما معرفاش في موان 1، الوغ ميم شوز هنايا شوف لا فونكسيون اف عملت هنايا دو ليني. الوغ بالنسبه لهادشي اللي عملت هنايا هادو، الوغ كنت البارح قلت لكم بان هادو كنحسبوهم دائما في لا فونكسيون اف الاولى، ماشي في لا ديريفي، في لا فونكسيون اف اولا جي اولا المهم لا فونكسيون اللي كان عندنا الاولى. الوغ باغ اكزومبل بالنسبه لا ليميت ديال لا فونكسيون اف موان لانفيني، الوغ هي لا ليميت ديال 2 سور اكس بلس 1. الوغ عندنا لا ليميت في موان لانفيني، قلنا ملي كتكون عندنا لا ليميت في موان لانفيني اولا بلس لانفيني دائما كنديو لو بلو غران دوغري. الوغ دونك هنا في البسط يكون عندنا 2 sur x. alors la limite ديال 2 sur x في موان لانفيني، دونك بحال هاد x هذا نعوضوه بموان لانفيني. alors 2 sur موان لانفيني égale à 0. كما قلت لكم بان اي عدد قسمنا على موان لانفيني اولا بلس لانفيني كيعطينا 0. ميم شوز بالنسبه بلس لانفيني كتبقى لنا نفس الطريقه هنايا، دونك كنقسموا جوج على x بلس لانفيني دونك كتعطينا 0. بالنسبه لا ليميت حيت تشوفوا مزيان هنايا عندنا موان 1، الوغ خصنا نحسبوا لا ليميت ا غوش ديال موان 1 في هاد لابارتي هاد الجهه هادي، وخاصنا نحسبوا ا دغوات ديال هاد موان 1. الوغ بالنسبه اغوش نبداو باغوش ديال موان 1. الوغ ديال يعني لا ليميت في موان 1 ديال لا فونكسيون اف، الوغ هي الليميت ديال 2 sur x plus 1. الوغ اذا عوضنا موان 1 دونك يعطينا 0 في المقام. وكنت ديجا قلت لكم ملي كيكون عندنا 0 في المقام خاصنا ضروري نحدو لو سيني ديال هاد 0 ضروري باش نعرفوا واش موان لانفيني اولا بلس لانفيني. الوغ باش نحدو لو سين ديال 0 دونك خاصنا ندرسو لو سين ديال x plus 1 ا غوش ديال موان 1. الوغ اذا بلا ما تعملوا طابلو اخر مباشره غير هنايا شوفوا ديجا كنا درسنا هنايا. راه شوفوا مزيان x بلس 1، الوغ ها هي قلنا كتنعدم il s'annule en موان 1. الوغ ا غوش ديال موان 1 شنو عندنا لو سين موان. الوغ يعني هنايا غيكون عندنا هاو دونك 2 sur 0 موان في ا غوش ديال موان 1. الوغ 2 sur 0 موان كيعطينا موان لانفيني. الوغ بالنسبه لا دغوات ديال موان 1 شوفوا دونك ميم شوز كيما عملنا قبيله، دونك هذا يبقى لنا هنايا 2 sur موان 1 بلس 1 دونك المقام 0. الوغ 2 sur 0 خاصنا نحدو لو سين ديال 0. الوغ بالنسبه لا دغوات ديال موان 1 شوف ها هي موان 1 ادغوات ديالو كاين عندنا لو سيني بلس. الوغ ها هي دونك عندنا 2 sur 0 بلس. الوغ 2 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. الوغ هذا هو هذه هي لا فونكسيون الاولى. غنكمل معكم ان شاء الله لي زوطخ فونكسيون.